يا حنان. ما تهضرش معايا، انت شنو كدير؟ ما بقاش ريجيم؟ داخله في الصباح الماكلة دابا. لك هيدي شو مفصومه وحياة امها، هلا كنت عم تضحك، بلشت تخبيط على الكل. علقت معه كيف عم ياكل جبنه. ما تاكل كثير. شو بدك فيه ياكل؟ انا خايفة عليه حبيبتي. هو اذا لو قد ما اكل ما بينصح، انت بس اذا بتاكلي بتنصحي. حنان بتتحمم بالبارفان وبتنزل. لا حبيبي تحممت الصبح لهيك. جي؟ حنان احنا جسمنا هيك بطلع ريحه البارفان حبيبي. انت كمان حنان شو ما البارفان بتطلع كثير وانا بحط شوي بارفان. لك حنان لو صوبنت ايديها بالصابون العادة بتعمل له ريحه للصابون. يا حبيبي انت. الله الله على هذا المدح. سلم على ماما. حنينه مش هيك؟ طنط حنينه I love you. طنط حنينه كثير كثير كثير، ومنتبه لك على حالها ما تخافي، انا حدا كثير. بتعرف انه طنط حنينه بعثت لك احسن cadeau بالعالم؟ بعثت لي حنان احلى هديه ما بتنق وهنيه. احلى cadeau ما بتنق. بارك الله والله بنق وما تضرب ابدا. بعد مني. البارح ملي كنت كنقول تعالي لي ياك محتاج ليك وحشت. لا لا ما تلعب ما تلعب، ما ترجع ترجع هيك. جنوني بيك يزيد. مين حبيبي انا؟ نسيم. بعرف. مين حبيبي انا؟ بيعرف ثقة. مين حبيبي انا؟ أنا. أنت؟ مبسوطة بحالك يعني؟ كثير. هيدا عم يموتوا ويعيشوا. بشرب بصورتي. يا حياتي عم بشرب بصورتك، عم بشرب من راسك. للبنات. بشرب من راسك. ليه بتغاري من البنات ال fans تبعي يعني؟ ما عادي. شو عم غار؟ أنا ما بغار منهم للشباب اللي بيحكوا. مين قال لك بغار؟ عم بمزح، والله بمزح. مبين. ليش تغار أصلا؟ مش نحن اخوات؟ مزبوط مزبوط. حبيبي مو بتلعب sport بلا حكي. مزبوط مزبوط. ما بحب هيك، طلعني شوي. عن جد بزعل منك من هالحكي، أنا عن جد عم بمزح وقت عم بحكي، ما كثير تعلق على أشياء تافهة. أنا بحياتي ما غلطت. إذا غلط ممكن يكون عن جد إنه رفيقة كثير، يا رفيقة. عرفت كيف؟ عرفت كيف؟ ما فهمت كيف؟ لا ما بيفهم. هو بيقول وبس. ما بيفهمش. مزبوط. خلص بقى خلص. أنا ما هم سمع العالم. شو هالشب يلي جبتي يا طنط جريس؟ شو هالشب يلي جبتي يا طنط جريس؟ ما تحكي. أنا مش هدف أسمع العالم إذا بغار ولا لا، عرفتي كيف؟ ما رح سمع العالم، أنا عم بقول، أنا بيني وبينك بنعرف. بيني وبينك بنعرف كل شيء. خلص ما في داعي للحكي أصلا. لأنه مش قدها. يلا مش مين مش قدها؟ أنت أو أنا؟ أنت. لا حبيبي أنت اللي مش قدها. أنا معك. طب خلص خليني بدي آكل. بتاكلي؟ بعد ما سقط تمك الك 3 ساعات عم تاكلي. لا ونسيم حاج تاكل. بتقلي ضعفانه. خلني بال prime بلا شيء، بلا top بلا شيء. عرفتي؟ يعني يمكن تغادرين يا جماعة الجاي ما حدش بيعرف، ربنا اللي بيعرف وحده، ما تزعلي حنان انا عم بحكي شيء. يعني بدي لك شغله. لا شو لا ازعل، اذا انا واثقة بحالي لا شو لا ازعل. قولوا لي قولوا لي. من غير عبد الحليم والست ام كلثوم. عظمة عظمة يلا اوبا. عظمة عظمة ونجوم وقمر وارجع قمر قمر ارجع وانت وانا يا حبيبي انا يا حياتي انا كلنا كلنا في الحب سوا. لا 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 والهوى منه الهوى منه. ها يا مروان جيب طبلتين، قال لك جيب جيب. بدي اجيب هو ذاته. وراك سد الباب يا ولحيتي غادي تذوق العذاب. اسرع شوي. تهددني بكلام انا نسيت غرام. يلا احسب خطواتك وصرنا معاك بعين واحد سبياني باغي تهود الليشان كرامتي فوق منك مرتاح العيشة كمان. يا وانت اللي بديت الخصام، انت اللي بديت علنت الحرب عليا وانت اللي بديت كمان. من نرقص شو انا وياك. يا لهوي. هيدي شو؟ خلص عادي حبيبتي عادي، ما بدي اقعد عادي، طبري قلبي عادي عادي حبيبتي. انت بدك شاي؟ شو بدك؟ كلها كرسخ هي. sorry. انيس بحبك. لا حبيبي انا الجمعة جليد. انت الجمعة جليد؟ الخميس. خميس جليده؟ انا واني ليك رافائيل انا بتحس حنان عامل schedule فوق بالاوضه لحالها. خميس جلي بس كل يوم صبح في سشوار و make up. حنان لا تزعلي يا حبيبي، عم نمزح معك. والله اخر همي. بتاخذي كل شيء شخصي، طب ليش اخر همك؟ بالعكس يعني؟ اخر همي. لا بالعكس لازم تاخذي الاشياء ال negative تتحسن من حالك. يا حبيبي خذهم انت بس، حسن من حالك انت. انت ما بدك تحسن من حالك؟ ما بيهمك يعني، ما كيف ما بهمه؟ ما حدا بيهمه. انا مثلا باخذ الاشياء negative لحسن من حالي. يا حبيبي انا بقول لك انت مش ناسك شيء؟ انت بس حسن من حالك بس، انت واسكت. انه انا بدي مصلحتك. هلا اليوم مدام ماري قالت لك انتين حلوين فشافت حالها لنا، خلص اعطيني الكرسي لهون هاتي. خلص بقى هاتي ما في واحد يحكي قدامي كلمة. هاتي بدك شغل كثير بعد، لازم تضعفي كثير، لازم شوي يا زلمة. يعني انا نجاسة اصلا حبيبي. انت تفاحة حبيبتي. لا اسال كريستال تقلق. والله انت تفاحة تفاحة. غلط، انا نجاسة، انا نجاسة. انت تفاحة. لا bye، انت تفاحة.